عسلامتكم الناس الكل، مرحبا مرحبا، ان شاء الله عواشركم مبروكة الناس الكل. اليوم ان شاء الله مع بعضنا باش نعملوا كيكة منزلية بنينة للعشوية ولا للسهرية، تعمل 66 كيف. وما نحكي لكمش على المذاق اللي باش نعملوها اليوم في هالكيكة، رائعة صدقوني، بنين برشا برشا. وحتى اللون متاعها محلاه ويشرح، ما نطولش عليكم. كيكتنا اليوم ان شاء الله هي كيكة النعناع والحامض، وحتى في غياب القالب، يعني ما عندناش قالب متاع كيك ما نحيروش. يلا نبداو بسم الله. نبداو بسم الله. لهنا خذيت كمية هكا معينة من النعناع الأخضر. ما نعرفش الحقيقة بالضبط، ولكن خذيت عيني ميزاني. كاس الحليب هذا دفيت شوية الحليب، وبطبيعة باش ناخذ كالوريقات متاع النعناع، هكا التيج كي يبدا من الوسط نحوه نرموه يعني. والكاس هذيا نفسه اللي أنا كيلت بيه الحليب، باش نكيل بيه بقية المكونات اللي باش نعملوها للكيكة إن شاء الله. بون، أنا لهنا هو النعناع الأخضر باش يعطينا لون مستخضر شوية متاع كيكة، بون لون مزيان برشا الحقيقة. ولكن اللي يحبوا هكا غامق شوية كاللون يبدأ باين بقى أكثر، يزيد عليه كولورون. مثلا أنا حبيته باللون الطبيعي متاع النعناع هكا هو. فوالا، بعد ما نرحي هك شوية حليبة مع النعناع، باش نخلو الخليط هذا على جهة ونتعدوا المكونات متاع الكيكة، يعني نبداو نحضروا الكيكة متاعنا. بالعادة نحط أنا مقادير الكيكة، ولكن تالمو هي سهلة ديجا باش نعملوها مع بعضنا. بريف ديجا باش تشوفوا حتى طريقتها وحتى مقاديرها سهلين مهلين. كيف ما قلت لكم من الأول، راهو الكيس هذاك اللي أنا حطيت بيه الحليب باش نكيلو الكل. توا بعد ما حضرت الخليط نرجعوا توا للرسمي، يعني الكيكتنا اللي باش نقدوها. حطيت 3 كعبات عظم يكونوا بحرارة الغرفة بالطبيعة، حطيت عليهم رشة من الملح، ونفس الكيس هذاك باش نكيل بيه كيس من السكر الحبيبات. فوالا، توا نحاول نركض هاك العظيمات مع رشة الملح، وبشوية بشوية نزيد السكر. الكمية متاع السكر هذيك نقسمها على مرتين ولا 3، ونحاول نخلط لين الخليط متاعي ولا العظيمة متاعنا تعطي فوليوم أكثر. وحتى واحنا نركضوا فيها بشوية بشوية اللون متاعها باش يتغير، ما يبقاش اللون الأصفر هذايا. هو ماهوش باش يندمج راهو توتالمون ولا يذوب، عبارة أخرى إنه يذوب في العظيمات، ولكن كمان يساعد إنه العظيمة تعطي فوليوم أكثر ويدخل فيها برشا هواء. فوالا بالطريقة هذه. وانتم بتتحكموا في القالب، يعني حجم القالب ولا حجم الحاجة باش تطيبوا فيها. انا باش نطيب في حاجة صغيرة، دونك خذيت 3 كعبات عظم. اي فوالا، تو باش ناخذ نفس الكيس هذاك خذيت منه كيس الربع زيت. فوالا، وضفت لهنا ما يعادل مغرفتين كبار من القشور الليمون الحامضة. اي فوالا، تو ناخذ نفس الكيس هذاك. نفس الكيس هذاك عبرت بيه كيس كامل من الخليط اللي انا خلطته المره الاولى بين الحليب والنعناع، ونخلط هذم الكل. دونك هذم تقريبا السوائل. توا هيئنا السوائل متاعنا اللي باش نحطوا فيها بعدين بالطبيعه الفرينه متاعنا. كيف كيف نبقوا ديما بنفس الكيس نكيلو راهو. فوالا، بعد ما حضرت السوائل متاعي كلها حاضره ما شاء الله. تلاحظوا انا السكر فاني ما حطيتش، راهو لهنا ما حطيتش خاطر حبيت هكا المذاق نتاع النعناع الحقيقه يبدا باين هكا وطاغي على الكيكه. فوالا، واللي يحب يزيد يزيد. نفس الكيس هذاك كيلت منه هذا الكيس الاول نتاع الفرينه. كيف كيف نحاولوا ننخلوه. على قد ما نرخلوا احنا الفرينة ولا نغربلوا الفرينة على قد ما يدخل فيها برشا هواء، وهك الكيكة متاعنا تجي منفجة ما شاء الله. هذا الكيس الأول. توا باش نكمل الكيس الثاني كيف كيف بنفس الكيس راهو كيلت وننخلو. دونك هذم هما، ونحاول نخلط توا الفرينة بالطبيعة. وبعد باش نحل فيها بالطريقة هذه، باش نخدم بالقدا بالقدا لين يتخلط مع السوائل. فوالا، باش نضيف تقريبا، انا حطيت عيني ميزاني من الباك، ولكن تقريبا مغرفه كبيره، مغرفه مليانه من خميره الجاتو ولا خميره الحلويات. فوالا، نخلط بالكدا بالكدا. بالطبيعه انا باقي نخدم في الكيكه لهنا، وحطيت الفرن متاعي يسخن على 180 درجه. هيئته يلزم يسخن بالكدا. اي فوالا، اللي ما عندوش قالب خذيت لهنا طنجره عاديه، عديت عليها شويه زبده ورشيتها بالجلجلين، عبيتها بالجلجلين ما شاء الله لصقت فك الزبده. وخذيت لهنا كيس من الماء حطيته في وسط الطنجرة، جيتوها بالطريقة هذه باش تعطيني هاك الفاسون هذيك الدويرة متاع الكيكة. فوالا، يعني عادي جدا تنجح ما شاء الله. حطينا الكيس الماء باش الكيكة متاعنا ما تجيش ناشفة وشيحة، وتكون ما شاء الله شيشة ما شاء الله، فيها كتراوة شوية. دونك نحط الخليط متاعي
ما يصير له حتى شيء، الكيس ما يصير له حتى شيء باش نروه بعد يخرج عادي جدا، ولكن كمية الماء بالطبيعة تنقص شوية. فوالا نحط الكمية الكل بالطريقة هذه. انا خذيت طنجرة صغيرة شوي ونخليها بالطبيعة طيب كيما قلت لكم. قبل ما نحطها لهنا اضفت رشة من الجلجلين من فوق هكا. تنجموا تحطوها هكاكا من غير ما تكملوا جلجلين، وتنجموا حتى ما تحطوش من تحتها جلجلين، يعني ديريكت ترشوا عليها رشه هكا فرينه وتحطوا الكيكه نتاعكم تطيب عادي جدا. تو نحطها في الفور نتاعي بالطبيعه على 180 تقريبا لمده 35 دقيقه ونشوفوا مع بعضنا. كيكتي حضرت ما شاء الله، ولكن خليتها تبرد في عقلها، وهكا فاسيلمون ننزع الكيس بطريقه سهله ماهي، ونحاول نقلبها تو في الصحن باش نشوفها. نحبها انا على الجهه الاخرى لاني هذيك الاكثر جلجلان وتعجبني برشا كي تظهر لي بالطريقه هذه. فوالا تو نقصوا طريق فلول، صدقوني هشيشه وريحه النعناع ما نحكي لكمش، بنينه برشا برشا برشا. هو يمكن من الكليراج نتاع الكام يعني باينه انه اللون اخضر شوي، ولكن هو اغمق من هكا الحقيقه، فيها لون مستخضر ياسر حلو مزيان. نجموا حتى الكيكه هذيا تخلطوا معاها فاكهه لوز ولا اللي تحبوا انتم، زاده تجيب بنينه برشا. هشيشه ما نحكي لكمش، صدقوني جربوها بطريقه سهله ماهله، واللي ما عندوش قالب كيك عليه بالطريقه هذه سهله وناجحه 100%. فوالا هذه هي كيكتنا اليوم، طريقة سهلة برشا ومقادير ما شاء الله سهلين، أسهل من هكا ما نتصورش. وإن شاء الله تكون هكا عجبتكم، وملتقانا يجدد إن شاء الله في حويجة أخرى كان عشنا. تو نقول لكم صحة وفرحة، أي أبيان تونس الكل.